أقوى جهازين لهذه السنة عندكم النوت 10 بلس ضد الآيفون 11 برو ماكس. مين الأفضل بين هذول الاثنين؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف ومقارنة جديدة حقائقها الأرقام تبين لكم أي الجهازين أفضل بين المتنافسين حقين اليوم، وأيضا أي الأجهزة أنسب لكم بإذن واحد أحد. ومن البداية أقول وارجع وأذكر أنه الأرقام هي أساسيات المقارنة اللي حتصير بيننا اليوم. الشيء الثاني، كل الجوالين هم جوالات عام 2019، الأخ الأكبر من النوت 10 والأخ الأكبر من سلسلة الآيفون 11. هذول الجوالين جابوا أفضل ما عند شركة أبل وأفضل ما عند شركة سامسونج. كل الاثنين تميزوا عن بعض بأشياء كثيرة، وأيضا في أشياء كثيرة تشابه بعض. ولكن في البداية خليني أبدأ بالقوة والبناء. لا في شيء ثاني. الحين لو لاحظتوا الألوان كلها متوفرة لنفس الآيفون إلا اللون الأسود، ما ألاقي فرق كبير بينه وبين أخضر منتصف الليل. فمسألة اختيار الألوان هذا شيء راجع لكم، وسويت فيديو مختص يخليك تعرف أفضل وأهم الألوان، بحط رابطه في وصف هذا الفيديو. الحين نقدر نروح أول شيء نقارن بين التصميم والبناء. تصميم الجالكسي نوت 10 بلس مختلف نوعا ما عن الأجيال السابقة. ساندويتش زجاجي بحواف من الألمنيوم، والشاشة منحنية وكاملة مع ثقب للكاميرا الأمامية في المنتصف، وفي الخلف لأول مرة 4 كاميرات وجاية بالطول. تصميم الآيفون 11 برو ماكس هو نفس التصميم اللي تقدمه لنا أبل مع موديلات الإكس، ساندويتش زجاجي بشاشة كاملة مع نتوء علوي يحتوي على مجموعة حساسات للتعرف على الوجه، حواف من الستينلس ستيل، ولأول مرة 3 كاميرات خلفية بتصميم مربع. الكفة ترجع عند مين؟ كالعادة التصميم ذوق شخصي، الهاتفين أنيقين جدا وتعتمد عليك. مثلا إذا أنت تفضل النتوء عندك الآيفون 11 برو ماكس، وإذا أنت تفضل الثقب عندك النوت 10 بلس. هذا من ناحية الشاشة، أو أنت تفضل الكاميرات الخلفية. وبرضه التصميم في كل الجوالين وصل لنضوج جدا عالي، وحتى البناء شيء جدا ممتاز، فنقطة لكل واحد فيهم. الشاشات تجربتها جدا جميلة، بس شاشة الآيفون أكيد أصغر من الشاشة اللي موجودة عندنا في النوت الشاشة حقته أكبر إلى الحواف، مو مأكول منها إلا دائرة صغيرة الخالة اللي موجودة في نفس الشاشة. أما غير كذا هي تجربة كاملة من ناحية المحتوى، بالفعل ما حتتضايق وانت قاعد تتفرج على المحتوى، بالذات لما نتكلم ونحط الجوال بالأورينتيشن العرض. أيضا لما نتكلم الآيفون تحطه بالطريقة هذه، ما أدري، أحس أن النوت أجمل من ناحية الشاشة. ولكن تظل الأرقام، هل حيقدر النوت يأخذ الأرقام أنها أفضل وبذلك يكون أفضل شاشة؟ الشاشة النوت 10 بلس يجي بشاشة 6.8 إنش من نوع الدايناميك أموليد، وتشكل 91% من الواجهة الأمامية، وتيجي بدقة 3040 في 1440 وكثافة 498 بكسل في الإنش الواحد. تدعم ال HDR 10 بلس ومستشعر البصمة مدمج في نفس الشاشة. الآيفون 11 برو ماكس يجي بشاشة 6.5 إنش من نوع الأوليد، وسموها أبل سوبر ريتنيا XDR، تشكل 83.7% تقريبا من الواجهة، وبدقة 2688 في 1242 وكثافة البكسلات 458 بكسل في الإنش الواحد. وتدعم الدولبي فيجن وال HDR 10، وبرضو تدعم الترو تون. وتم استبدال 3D تاتش بتقنية الهيبتيك تاتش المتوفرة سابقا على الآيفون 10R. الشاشات كلهم ممتازين، لكن شاشة الدايناميك أموليد في النوت 10 بلس أفضل، سواء لو تكلمنا على الكثافة أو على الأرقام أو على الحجم أو نسبة الجهة الأمامية من الشاشة. ولا ننسى أنه دمجوا فيها أيضا البصمة، وبرضو ما زالت بهذا الحجم. فإذا نقطة للنوت، مع التقدير للألوان اللي تطلع على كفاءة الشاشة حقت الأولد اللي بالآيفون 11 برو ماكس. النظام التشغيلي أكيد بين الجهازين صار فيه توازن جدا كبير. نوت وسامسونج لحقوا نفسهم لما جابوا ال1 UI، نفس النظام التشغيلي والواجهة التشغيلية فوق نظام الأندرويد، اللي من خلالها قدروا يجيبوا شيء صح. كل النظامين آمنين حاليا، وكل واحد فيهم قاعد يجيب التحديثات أول بأول. صحيح نتكلم على ثغرات وأشياء وجدت في iOS 13، ولكن تحديث iOS 13.1 موجود وأكيد لازم نتحدث له. أيضا نتكلم على سامسونج، تحديثات الأندرويد تيجي، يمكن تتأخر شوي ولكن تيجي. فكل الجهازين من ناحية النظام وقدرات التحديثات كويسة، ولكن يظل وش في تفاصيل لازم نعرفها. النظام النوت 10 بلس يجي بنظام الأندرويد 9 بواجهة سامسونج 1 UI، واللي تعتبر واجهة نظيفة عملية وخفيفة. طبعا كالعادة النظام يدعم التطبيقات الجانبية في الشاشة، وبرضه يدعم اختصارات قلم الإس بن. ولا ننسى أنه هذه المرة قدم الإيماءات مع القلم.
مثل لو فتحت تطبيق الكاميرا وانت ماسك القلم وضاغط على الزر اللي عليه رحت يمين راح تغير لك أنماط التصوير، ونفس الحركة لو رحت لفوق ولتحت يمديك تبدل بين الكاميرات. وعلى فكرة الإيماءات مدعومة حاليا على تطبيقات عديدة مثل اليوتيوب وغيرها، ومستقبلا تطبيقات أكثر. برضو هذه المرة تم الاستغناء عن زر بيكسبي وتقدر تستخدمه من خلال زر التشغيل، واللي أيضا قابل للتخصيص هذه المرة من نفس النظام. ولو رحنا على النظام اللي موجود على الآيفون 11 برو ماكس يجي بنظام iOS 13 اللي قام بإضافة أهم مميزاتها اللي هو النمط الليلي وغيره من التعديلات اللي جدا ممتازة، وصول سريع للواي فاي وللبلوتوث، فكان في اختصارات رايقة مرة مع هذا النظام والتحديث الأخير. برضو إعادة لتصميم تطبيق الصور مع إضافة خصائص لتعديل الصور وغيرها، إعادة تصميم أيضا للأب ستور وتطبيق التذكير الريمايندر. الكفة ترجع عند مين؟ كل النظامين لهم ميزات وخصائص جدا ممتازة، ولكن لازم تتعمق فيها أكثر، لأنه كذا راح تقدر تحدد النظام الأنسب لك، وخصوصا أنه لو عندك المنظومة الكاملة لأحد من الأجهزة وودك تاخذ واحد جديد. فمثلا لو أنت جوالك الحالي آيفون وعجبك الآيفون وعجبك نظامه، إذن النقطة بالنسبة لك هتروح للآيفون مع هذه الأجهزة. فأنا من ناحيتي كل النظامين جدا ناضجين، ما في تطبيقات مفقودة، ما في نظام مدعوم، ما في تحديثات ناقصة، لا كل شيء تمام، نقطة لكل واحد فيهم وانت عليك الاختيار. ومن باب التذكير انت اختار وضبط النقط على كيفك، يمكن انا نتيجتي في النهاية تطلع مختلفة عنك، وهذا من حقك لانه انت قاعد تشوف المقارنة الانسب لك وايضا الافضل في الخصائص، وهذا الشيء اللي ادلك عليه. كل مرة يفوز الايفون في ناحية المعالج، هالمرة الا ما يفوز النوت. انتقل للمعالج. النوت 10 بلس يجي في منطقتنا بمعالج الاكسينوس 9825 8 أنوية وبدقة تصنيع 7 نانومتر، يقدم اداء ممتاز جدا ويدعم الذكاء الصناعي ووحدة الMPU وهي Neural Processing Unit، وحدة المعالجة العصبية، تتعامل مع الذكاء الاصطناعي والماشين ليرنينج تعلم الآلة، ويقوم بتحسين تجربة الكاميرا ويوفر الخصائص بالصور وتعديل إعدادات الكاميرا لأفضل الخيارات، بالإضافة إلى تحسين تجربة النظام. الآيفون 11 برو ماكس يجي بمعالج A13 بايونيك أيضا بمنصة 7 نانومتر، ومعالجات A من أبل معروفة بقوتها وسلاستها، وكثير ما كانت تحتل الصدارة في الاختبارات حقت الأداء، ويقال بأن المعالج سبب في توفير أداء البطارية، وهذا الشيء اللي كل ما تطور المعالج يصير. وما ننسى أن قوة المعالج ساهمت في تقديم مزايا التصوير اللي حنشوفها في الآيفون 11 و11 برو و11 برو ماكس. وفي اختبارات الجيك بنش النوت 10 بلس عطى 4486 في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 9996 نقطة. الآيفون 11 برو ماكس أعطى 5423 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 13084 نقطة. الكفة ترجع عند مين؟ المعالجين ممتازين ويقدمون كفاءة عالية في الأداء، لكن بلغة الأرقام والاختبارات معالج A13 بايونيك يقدم أداء على سواء في الصعيد النواة الواحدة أو في الأنوية المتعددة، فالنقطة تروح له. وأيضا كامل الاحترام والتقدير لمعالج السامسونج اللي فيه الMPU والذكاء الاصطناعي والأشياء اللي متوفرة أيضا في معالج البرو ماكس، ولكن الأرقام حددت هنا الكفة عند الايفون. تعدد الطرق في دخولك للجهاز تعطيك راحة، فمثلا لاحظنا أن كل مستخدمين الايفون 10 وفوق قاعدين دائما يسوي الحركة حقت الوجه، دائما تلاقيك ترفع. فأكيد أبل في المؤتمر الأخير أعلنت أنه الجهاز جاي مع تحديث في مسألة الفيس ID، فالزاوية صارت أفضل، فأنت بديك تفك إغلاق الشاشة. خلنا نجرب الحين. أوكي ضبطت على طول بزاوية أفضل من أول، ولكن يظل مسألة أنه ترفع الجوال شيء مطلب. أما هنا أقدر أفك الجوال من بصمة وأشوف معلومات وأموري تمام. فالمهم ندخل على وسائل الدخول على الجوال وطرق الدخول، أيهما أفضل؟ الدخول الآمن. النوت 10 بلس يقدم عدة طرق للحماية، وهي نمط الرقم السري، صورة الوجه، وطبعا لأول مرة في سلسلة النوت قدم بصمة مدمجة في الشاشة وأدائها ممتاز. ولا ننسى أن النوت 10 بلس تم الاستغناء عن قارئ قزحية العين والمسح الذكي بسبب ثقب الكاميرا في الشاشة. برضو الجوال يدعم النوكس اللي تقوم بحماية جهازك بمستوى عالي. الآيفون 11 برو ماكس يقدم طريقتين للدخول، هي الرقم السري أو من خلال الفيس ID، واللي تحسن كثير من آخر مرة، وهو معروف بقوة الأداء ودقته. وعموما الفيس ID أسرع بشوي وياخذ زيادة الزوايا، لكن مو هذاك الفرق الكبير. الكفة ترجع عند مين؟ أكيد هنا لو تكلمنا على أرقام النوت 10 بلس، لأنه يقدم خيارات أكثر في الحماية. وما ننسى أنه أول جوال نوت فيه بصمة في الشاشة، حتلاقي مع الوقت تعاملك مع الجوال أسهل مع هذا الأمر، وما أنت مضطر ترفع الجوال عشان تسوي فتح إغلاق بالفيس ID رغم أنهم زادوا الزوايا.
مع كامل الاحترام والتقدير للفيس اي دي اللي موجود في الايفون، ولكن النقطة للنوت 10 بلس. أقوى شيء صار بين الجوالين منافسة الكاميرات، وهذه بالفعل فيها شيء جدا جميل. أبل قاعدين ينافسوا بهذا الجهاز بالكاميرا حقته، فأنت لو تكلمت على ترقية فعلية من الجيل الماضي إلى هذا الجيل، الكاميرا أساس الترقية سواء الكاميرا الخلفية أو الأمامية. نوت أيضا طوروا منظومة الكاميرا فحطوا ثبات غير مسبوق، وأضافوا الواقع المعزز اللي يمكن يخلي بعض التجارب حقة التصوير أفضل لك وبرضو تعطي بعد كبير. هنا لما أبدأ المقارنة وأقول لكم التفاصيل يبغى لكم تشوفوا أي الأشياء مطلوبة بالنسبة لكم في الكاميرات أكثر. كيف؟ يعني مثلا إذا أنت صانع محتوى على تطبيقات مشهورة زي سناب شات، أكيد زي ما ذكرت دائما سناب شات مهيئ أكثر على نفس الآيفون، وهذا شيء من سناب شات. ولكن لو أنت مصور محترف، معالجة الألوان في الآيفون تختلف عن معالجة الألوان للصور في نفس النوت، فأنت شوف أيهم أنسب لك وقرر. أيضا بالفيديو نفس الشيء سواء الأمامي أو الخلفي، كل الكاميرتين تعطي قدرة عالية جدا ما توقعناها في يوم من الأيام بالجوالات مع تصوير ال4K. أيضا شوف الأفضل والأنسب لك. وللتوضيح، مو كلنا نصور 4K مهما كانت الجوالات حاليا، ولكن لما تكون مصور محترف أو تحتاج تسوي تحقيق صح بالتصوير حتحتاج ال 4K. ولكن كمستخدم عادي إذا أنت حطيت 4K على أي واحد من الجوالات هتلاقي إن المساحة التخزينية الداخلية قاعدة تخلص معك بسرعة، ويمكن أنت اللي تكون خسران. المهم نروح للمقارنة الفعلية. الكاميرات مثل ما أنتم عارفين النوت 10 يجي ب4 عدسات خلفية بتصميم طولي، وهي عريضة وعريضة جدا ومقربة، وتايم اوف فلايت اللي تضبط العمق. تفاصيل مواصفاتها مسرودة أمامكم على الشاشة. الايفون 11 برو ماكس يمتلك 3 كاميرات خلفية جاية في صندوق مربع، وهي عريضة وعريضة جدا ومقربة، وتفاصيل مواصفاتها أيضا معروضة أمامكم على الشاشة. هنا نبدأ بالكاميرا الخلفية والتفصيل والصور الثابتة. المعالجة والبعد الديناميكي ممتاز في كل الجوالين، مع الفرق المعتاد في الألوان بين أبل وسامسونج، بحيث أن الآيفون يعطي ألوان مطابقة للواقع، أما النوت يعطيك ألوان مشبعة وأجمل. وهنا نقدر نقول تفضيل شخصي، وترى نقطة الألوان هذه تمشي معنا في كل المقارنة. وفي التقريب الحقيقي كلهم ممتازين، وبتجيك نتائج مختلفة بحسب الصورة والوضع اللي انت قاعد تاخذه وكمية الإضاءة اللي موجودة في أثناء التقاطك هذه الصورة. في الصور الواسعة أيضا الجهازين يقدمون أداء ممتاز وتقريبا نفس المساحة المعروضة في الشاشة. ونقطة مهمة في هذه الجهازين بالذات هي أنهم لما تقرب أو توسع العدسة الكاميرا تحافظ على نفس الألوان والبعد الديناميكي. نقطة يتفوق فيها النوت في الصور الواسعة أن النوت بيعطيك صورة أكثر حدة من الآيفون، فرق بسيط جدا بسبب زيادة عدد البكسلات. وبالنسبة لتصوير البورتريه في الكاميرا الخلفية فدائما النوت بيعطيك حواف أفضل بفضل عدسة التايم اوف فلايت، ففي هاردوير في الموضوع. أما الآيفون فدائما بيعطيك بعد ديناميكي أفضل بفضل تقنية ال HDR المتطورة وتوازن أفضل في الألوان. وهنا تقدر تشوف تفضيلك لإيش، هل هي في الحواف أو للألوان والإضاءة. التصوير الليلي بعد عدة تجارب تقريبا يعطونك نتائج متقاربة، لكن النوت طبعا صورة أكثر حدة، زائد أنه النوت يصور صور ليلية مع الكاميرات الواسعة. صح إنها ممكن تعطيك نتائج مضروبة شوي، بس إنه الميزة موجودة على الأقل. أما الآيفون فلا. تصوير الكاميرا الأمامية ممتاز في الجهازين، فرق الألوان هو نفس المعتاد، مشبع في النوت وحقيقي في الآيفون، لكن في فرق ملحوظ شوي، وهو أن النوت ينعم الوجه شوي بينما أن الآيفون أكثر حدة. في العدسة الواسعة بيعطونك نفس الجودة لكن مع مساحة أكبر في الآيفون. أيضا البعد الديناميكي أفضل في الآيفون في الصور العادية، أما الواسعة فالاثنين نتائجهم متفاوتة. تصوير البورتريه في الكاميرا الأمامية بيعطينا نتائج مشابهة للخلفية، بحيث أنه النوت يتفوق على الحواف بينما الآيفون يتفوق في البعد الديناميكي. تصوير الفيديو في الكاميرا الأمامية ممتاز، والآيفون هنا يصور 4K وياخذ لك شيء اسمه سلوفي اللي هي تصوير بطيء بالكاميرا الأمامية، بينما النوت يقدر يصورك فيديو بورتريه ممكن ما يكون دقيق بس يقدم لك خيارات مسلية. هذه الحين الكاميرا الأمامية موجود عندكم هنا النوت 10، وهذه هي الكاميرا الأمامية لو تكلمت عن الآيفون 11 برو ماكس. ملاحظين حاول امسكهم كلهم بنفس الزاوية، شوفوا الزاوية كيف. خاصة الإضاءة، خلينا نروح إضاءة. جينا على طول HDR قاعد تعامل. عندكم القرار، بس من ناحية السموذنس واضح سموذنس جدا ممتازة.
السلاسل. تصوير الفيديو في الكاميرات الخلفية ممتاز جدا، مع ملاحظة أن النوت أكثر حدة بفضل كثرة البكسلات. أما فرق الألوان هو نفس الفرق المعتاد، مشبع في النوت وطبيعي في الآيفون، لكن الآيفون يعطيك أداء أفضل بشكل عام وثبات أفضل حتى مع تصوير 60 إطار وال4K. لكن النوت مع التصوير البطيء بيعطيك 970 إطار في الثانية بدقة 720 مقابل 1080 مع 240 إطار في الثانية للآيفون. أيضا كل الجهازين يقدمون خاصية تركيز الصوت عند تقريب الفيديو، الأوتو فوكس سريع في كل الجهازين وشبه متطابق. الحين من ناحية الكاميرات موجود عندكم الكاميرات من كل الجوالين والكاميرات الخلفية الأساسية. حلو، خلينا الحين نجرب مسألة الصوت. فالصوت موجود عندكم الحين من الايفون، هذا هو الصوت اللي على الايفون، الصوت الاساسي اللي موجود. خلينا المسافه الحين نثبتها. فهذا الصوت الحين اللي جاي على الايفون. ننتقل لنفس الصوت اللي جاي على النوت 10 بلس. فلو تلاحظوا انه الصوت كيف اختلف. الحين في عندكم كل الجوالين في زوم، فانا ابغى ابعد. فالمفروض الحين الصوت لما نركز على الايفون نسوي زوم يصير ياخذ صوتي. ايضا نفس الامر موجود على النوت، فبرضه حسوي لكم تبديل بين الاصوات بين الكاميرتين. فالحين نقول هذا الصوت اللي جايكم من النوت مع مساله الفوكس في الصوت. فالايفون او الحين في هذه الحاله النوت قاعد يركز على الصوت حقه وياخذه. نيجي نفس الصوت المفروض انه الايفون قاعد ياخذ. الخاصيه هذه موجوده في بعض الجوالات من السنوات، ولكن موجوده ايضا من جديد بقدرات جديده على جوالات هذه السنه، بالذات تكلمنا على الايفون 11 برو ماكس او النوت 10 بلس. فهذا الصوت الحين برضو مع التركيز. فالكفة ترجع عند مين؟ الهاتفين ممتازين جدا في الكاميرا، وشرحت لكم وعرضت لكم كل شيء. أعتقد وصلنا للمرحلة اللي ذوقك في الكاميرات يحدد الشيء اللي يناسبك. فمن ناحيتي ما ألاقي على أي من الكاميرتين قصور، لا في الفيديو ولا في الصور. كل واحد منهم يستاهل نقطة، وأيضا كل الكاميرتين قاعد يجي لها تحديثات، إلا مسألة تصوير التفاصيل في كاميرا النوت، إنه أنت تقدر تشغل النمط الاحترافي. عندك أنماط تصوير أكثر متاحة لك من البداية على عكس الوضع المتاح في الآيفون، وأنواع تصوير محددة هي اللي موجودة لك وتقدر تستخدمها على الآيفون. وصلنا للبطاريات وجزء جدا مهم. شوفوا الجوالين 4300 3900 وشوي. حلو، في فرق تقريبا 300 ملي أمبير، ولكن في فرق ثاني. هنا قدرة الشحن إذا اشتريت شاحن خارجي تصل إلى 45 واط، يشحن لك الجوال بقوة بسرعة. هنا يبغى لك برضو تشتري شاحن خارجي عشان تحصل على قدرة مشابهة لذا، ولكن كل الجوالين في العلبة يجيكم شاحن سريع، مو سريع جدا، سريع. هنا 25 واط، هنا 18 واط. ومرة ثانية الشواحن اللي جاية في العلب من 0 إلى 50، مو من 50 ل 100، لا، من 0 إلى 50% من البطارية نص ساعة. هنا أقل من نص ساعة. هنا خلال نص ساعة 68% يمديك تشحن في الشاحن اللي جاي في العلبة. قدرة الشحن اللاسلكي هنا تقريبا مع آخر تحديث 7.5 10. هنا نتكلم على قدرة تصل إلى 20 واط في الشحن اللاسلكي. أيضا الشحن اللاسلكي العكسي هنا موجود على النوت، فتقدر من النوت تشحن آيفون لاسلكيا. ولكن في شك عندي انه هنا في قدرة شحن لاسلكي لم يتم تفعيله حاليا، لانه هذا الشيء كان مرة مهتمين فيه. تقدر تخيل تشحن سماعات الايربودز من هنا، ليش لا؟ ولكن ما في هنا شحن لاسلكي عكسي وقت ما سويت هذا الفيديو والشيء الرسمي، وهذاك يظل شك اللي عندي. فنقدر نقول هنا كفاءة البطارية أعلى في النوت حجما وقدراتا، وأيضا مع الشاحن اللي يجي في العلبة. فلو هنا ضبطوا الشحن اللاسلكي العكسي يمكن كل واحد نقطة، ولكن بالفعل لما نتكلم على الكفة ترجع عند مين؟ في هذه الحقائق والأرقام اللي أنا قلتها ترجح عند النوت. كفاءة شحن لاسلكية أعلى، كفاءة شحن سلكية أعلى، كفاءة وجود الشحن العكسي اللاسلكي. نقطة تروح للنوت. ونروح لشيء ثاني، الاتصال والتخزين. وانا دائما ايش قصدي في الاتصال والتخزين؟ قدرة المشاركة، قدرة الاتصالات العادية، وجود اشياء زي الفولتي، ارسال الملفات واستخدام الNFC والقدرات حقت الدفع، هذه كلها كيف؟ خلونا نقارن بينها. الاتصال والتخزين. النوت 10 بلس يقدم مساحة تخزينية داخلية يا 256 جيجا بايت أو 512 جيجا بايت مع 12 جيجا بايت للذاكرة. أيضا يدعم شريحتين، أو لو اخترت يكون شريحة وكرت ذاكرة إلى 1 تيرا بايت من نوع المايكرو SD. الآيفون 11 برو ماكس يجيب مساحة تخزينية يا 64 يا 256 يا 512 جيجا بايت مع 4 جيجا بايت للذاكرة، وما يدعم ذاكرة خارجية. طبعا يدعم الشريحة العادية وشريحة الإيسم اللي هي الشريحة المدمجة.
النوت 10 بلس تقدر توصله للكمبيوتر الخاص فيك من خلال تقنية الدكس، وتستفيد من واجهة وخدمات الجهاز كاملة مع الويندوز أو حتى على الماك في نفس الوقت. وبرضو أنه النوت 10 بلس يدعم ميزة اللينك تو ويندوز اللي تقدم نقل الملفات والرد على المكالمات لاسلكيا من خلال الكمبيوتر، وهذه على حسب المتاح وإطلاق نفس الخدمة، ولكن هالخدمة حتمكن الوصول السريع اللاسلكي لجوالك من خلال كمبيوترك. الجوالين يدعموا الواي فاي 6، وكل الجوالين يدعموا NFC وخدمات الدفع. فمثلا النوت 10 بلس تقدر تستخدم معه المدى باي، والايفون 11 برو ماكس تقدر تستخدم معه خدمة الابل باي، ولكن NFC النوت مفتوح وNFC ايفون مغلق. برضو الجوالين يدعمون البلوتوث 5 والخدمات السحابية المختلفة، ودعم الأجهزة من حولهم بشكل متقارب إلى حد ما بسبب النضوج الكبير للنظامين. النوت 10 بلس يتميز في أنه يدعم شبكات الاتصال بشكل أسرع وبفارق، وهذه النقطة تعتمد على المشغلين في المنطقة. أيضا الجهازين يدعمون مكالمات الواي فاي والفولتي، ولكن تحتاج تتأكد أن مشغل الخدمة عندك يدعم هذه التقنية، وهذا الموضوع حتلاقوه على موقع مزودين الخدمة. الكفة ترجع عند مين؟ في التخزين والذاكرة العشوائية وخدمات التوصيل أكيد بيفوز عندنا النوت 10 بلس بسبب دعمه للمايكرو SD ولزيادة المساحة وخدمة الدكس إذا أنت كنت تحتاجهم، طبعا مع الاحترام والتقدير للآيفون 11 برو ماكس اللي يشكل مع منظومته شيء جدا كبير. تخيل أنت عندك جوالك تسوي نسخ لأحد النصوص، ونفس كمبيوترك الماك اللي في الجهة الثانية اللي فيه نفس حساب الآي كلاود سوي لصق وراحت المعلومة. والنظام المتكامل اللي موجود في الآيفونات مع الآيبادات مع الماك بوكات هذا شيء جدا جميل. ولو لاحظنا كان في شيء مشابه ضخم في سامسونج، الحين ما في ذاك الإيكو سيستم الكبير بين أجهزتهم المصنعة. كل الشركتين قاعدة تجتهد بالخصائص الإضافية، سواء أنهم يستغلوا المنظومة اللي موجودة عندهم بالأجهزة الكثيرة ويجيبوا لك شيء إضافي، أو أنهم يستغلوا ما وجد من السوق من أجهزة ثانية يقدروا يتشاركوا ويضبطوا الملفات معه. فإذا في شيء مهم لازم نقارنه بين الجهازين، الخصائص الإضافية. خصائص إضافية: النوت 10 بلس يمتلك تقنية الفيبر تشامبر، تعتبر أنحف تقنية تبريد مائي موجودة من سامسونج. تساهم هذه التقنية في الحفاظ على درجة حرارة الجهاز وهي مجدية جدا. الآيفون ما يمتلك نظام تبريد، ولكن يحاول من خلال البرمجيات أنه يحافظ على التوازن بين الأداء حق التطبيقات ودرجة الحرارة. أيضا النوت 10 بلس يدعم تطبيق الجيم لانشر، هذا من نفس سامسونج، هو يتيح تخصيص الأداء في الألعاب ومعرفة وقت اللعب، وبرضه يتيح التقاط صور للشاشة، ويدعم تطبيق التواصل اللي هو الديسكورد. وهذه الأشياء أضافتها سامسونج على واجهتها التشغيلية مع النوت عشان تخلي هذا الجهاز يكون فيه خصائص إضافية جدا كثيرة تخدم اللاعبين محبين الوسائط، وأيضا تخدم رجال الأعمال اللي أصلا هالنوت كان مخصص لهم زمان. كل الجهازين فيهم مساعد شخصي خاص، بحيث أنه نحصل سيري في الآيفون 11 برو ماكس وبيكسبي في النوت 10 بلس. وأعتقد أنه كل الاثنين متأخرين بعقود عن جوجل اللي أنت يمديك تثبته على كل الجهازين، فيمديك تحط الجوجل أسيستنت سواء على الآيفون أو على نفس جهازك السامسونج. ما ننسى أنه الجهازين كمان يقاوموا الموية والغبار بمعيار عالي وهو الIP68. حتى قلم النوت يدعم هذا المعيار، فعندكم مقاومة الماء والغبار حتى في قلم النوت. وأيضا ما ننسى أنه قلم الإسبن بطاريته تدوم إلى 10 ساعات مع الاستخدام، وأصلا القلم داعم للبلوتوث. توقعنا أيضا في المؤتمر أنه يعلن دعم نفس أبل للقلم حقها على شاشة الآيفون. هالأمر ما جاء، هل بيجي كمان بالبرمجيات؟ ما ندري. إذا كنت من مستخدمين منظومة أبل زي الساعة وجهاز الماك وتطبيقات أبل غيرها، الآيفون يقدم لك توافق رهيب معه بشكل سريع وسلس، وهي تجربة مميزة، بالذات لو تكلمت على القص والنسخ اللي تكلمت عليه قبل شوي، أو حتى خصائص الأمان. فأنت لو لابس الساعة وقربت على اللابتوب تشتغل عليه، تلقائيا يفتح لك نفس البرنامج أو يفتح لك النظام بدون الحاجة لوضع كلمة السر من جديد. وهذا الأمر أيضا ترى متاح على منظومة الأندرويد، بس يبغالك تفعلها، فيكون معك ساعة الجالكسي. فإذا أنت معك ساعة الجالكسي والآيفون فيمديك على طول تدخل على النظام بدون ما تفك الساعة. طيب الكفة ترجع عند مين؟ من اسمها هي خصائص إضافية، وقد تكون مهمة عند البعض وقد تكون مهمة جدا عند آخرين، وأنا بالنسبة لي أعتبرها تفضيل شخصي. يعني أنا عن نفسي بقول أنه النوت بالنسبة لي يعطي إمكانيات ممتدة كثير، ولكن ما أنكر أني كمان قاعد أستفيد مع الآيفون عندي والكوبي بيست وبعض الأشياء البسيطة، كل الاثنين أستخدمهم. فأنا أتكلم نقطة لكل واحد فيهم علشان أكون أنا متوازي، وأنت امشي معي بالنقاط الأنسب لك. نجي الحين لنقطة السعر. ودائما أحترم في الآيفون أنه زي الشيك بداية ما يصدر، هذا هو موجود، سعره ثابت. دائما أبل محافظة على هذا الأمر بأسعار جوالاتها المتواجدة في السوق وأسعار ما بعد البيع. أما من ناحية النوت تقدر تشتريه الحين، وبعد شهر 6 شهور أو 7 شهور حتشتريه بسعر أرخص بشوي. هذا الأمر موجود في هذه المنظومة، ما حد قدر يسوي اللي سووه أبل في ناحية ثبات الأسعار. ولكن
لك حق انك انت بتشتري الجهاز، فانا اقارن لك لما تيجي تشتري الجهاز كيف الفرق معه في السعر، صح؟ ناخذ التفاصيل. الأسعار وخدمات ما بعد البيع. النوت 10 بلس سعره يبدأ من 3999 ريال، يتوفر بالألوان الفضي الأورورا والأبيض الأورورا والأسود الأورورا. ما أدري من وين جابوا مصطلح الأورورا بالعربي، ولكن ودي أقول شيء لماع أبيض، ما أدري عاد، ولكن ودي أقول القزاز اللماع، حاجة زي كذا. يعني شوفوا أشكالهم بسم الله ما شاء الله. في العلبة يجي معك شاحن سريع بقوة 25 واط، وسماعات ال AKG منفذها USB Type C، وصلة USB Type C إلى USB، غلاف حماية شفاف، أكيد خدمات الضمان من سامسونج موجودة، وموجود فريق متخصص لمتابعة مشاكلك وغيرها. أيضا سامسونج بشكل رسمي تقدم الكثير من الإكسسوارات المختلفة من أغطية وواقيات وشواحن وغيرها. الآيفون 11 برو ماكس سعره يبدأ من 4299 ريال، يتوفر باللون الذهبي الفضي والأسود واللون الجديد أخضر منتصف الليل اللي فعلا مميز. يجي معاه سماعات أبل السلكية وشاحن سريع بقدرة 18 واط وكيبل للشحن. برضو تقدر تضيف خدمات أبل كير بمبلغ رمزي، بحيث تضيف لك سنة إضافية على ضمان السنة اللي موجود من ناحية استبدال الشاشة، ويصير استبدالها لمرتين بسعر رمزي. فهذا الشيء موجود بخدمات أبل كير وتعتمد على المنطقة اللي انت فيها. أيضا إكسسوارات الآيفون بشكل عام سواء الرسمية أو غير الرسمية منتشرة بشكل كبير جدا في كل مكان. أيضا مراكز الصيانة الرسمية موجودة، وتقدر تتصل على خدمات العملاء في أي وقت. الكفة ترجع عند مين؟ كل الأشياء متوازية إلا موضوع هالسعر. من وجهة نظري الأسعار أصبحت مرتفعة في الهواتف، ودائما أحرص على أنك تحدد احتياجاتك للجوال قبل ما تشتري، وبرضه تحافظ على استثمارك بغلاف أو غطاء أو واقي حماية أي شيء. عموما هنا الكفة بترجع عند النوت 10 بلس لأنه السعر أقل والسعة التخزينية اللي موجودة فيه في الخيارات أكبر. فبال4000 تقريبا اللي بتدفعها على النوت بتاخذ 256 جيجا وموضوع الشريحتين. أما بال4300 ريال اللي في الآيفون فبتحصل على 64 جيجا بايت ولا حتى في سعة تخزين إضافية. نوت ضد آيفون، دائما تصير هذه المقارنة، ولكن هذه المرة المقارنة كان في نقاط أكثر من ناحية الآيفون، وأنت يمكن المعادلة تختلف معك، ولقيت أنه في بعض النقاط راحت لنفس الآيفون، ولقيت هذا الجهاز اللي فازت كفته عندك، راحت الكفة بنقاط أعلى على احتياجاتك واختياراتك. كل الجهازين قاعدين يقدموا شيء جدا قوي، وبالفعل هم من الكبار اللي موجودين في السوق في مجال الجوالات والأجهزة الذكية اللي يعطوك تجربة مكتملة. ونصيحة أيضا، احمي استثمارك. أنا عن نفسي هذا الجهاز هذا هو نفسه حقي، محطوط عليه الشاشة، حامل الشاشة اللي هو حق تسكير الكاميرا، هذه حقت خصوصية مخصوصية، بحط لكم الرابط حقها، وأيضا حاط البمبر وفكيته قبل التصوير. ايضا نفس الشيء موجود عندي في الايفون النوت، موجود عندي الكفر برضه محطوط على المكتب هناك. الفكره احمي استثمارك يا جماعه، الاسعار صارت مره مرتفعه بهذه الجوالات. حافظوا على استثماركم في غلاف الشاشه الامامي او حامي شاشه امامي او بمبر او تغليف. كل الخصائص وكل الانواع موجوده عندنا في الوطن العربي وحول العالم. احمي استثمارك. معليش اذا انت جيت بعد 6 شهور من شراك للجوال، سواء تبغى تبيعه، تبي تحضر مناسبة، فكيت الكفر، غيرت الكفر، تلاقي انه ما زال الجهاز كأنه جديد، فتعرف ان استثمارك كان في مكانه، تعرف انه انت حافظت على فلوسك بإذن واحد أحد. اما من ناحية المقارنة لو رجعت لها، الكفة كانت ترجع عند النوت تقنيا. يمكن تختلف، يمكن انت تكون تتفق معي، ولكن هذه التقنية حقائق وارقام. تقنيا النوت متفوق، ولكن ما نقدر ننكر انه يمكن الابل عندها الظهور وعندها السمعة وعندها ايضا القيمة اللي موجودة كبراند اكثر من سامسونج. تقنيا نوت، وفي هذه المقارنة كفة النوت هي اللي فازت أيضا، زي كل سنة قاعدة تصير بين النوت والآيفون. هذا لا يخلف في الود قضية، ولكن في خاطري أسوي كمان مقارنات، فدائما خليكم عندنا في الحلقة مشتركين، وبالتأكيد هتشوف المقارنات اللي فيها المصداقية 100% بإذن واحد أحد، وتعرفوا الخيار الأنسب لكم. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. شيكوا على الروابط اللي موجودة أسفل الفيديو، حتلاقوا بعض الفيديوهات اللي فيها ألوان مختلفة، حتلاقوا بعض الروابط حقات الحماية وما الحماية. احموا استثماركم، استمتعوا بأوقاتكم، وأشوفكم على خير بإذن الله.